شنو غاين هاد الدار هاد الدار هاد الدار. كنقول لك واحد وقعوا هاد الشيء وقع عيب 700 متر و 200 متر 200 متر عباد الله. 700 متر 700 متر بالنسبة لل station pompage ديال لا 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 ال piquet، حنا كنحسبوا ال piquet 200 متر 200 متر 200 متر 200 متر. ها المهندس ها 200 متر. يلا البير ديالي حفرته ب 57 مليون بلا المقصور ديالو بلا الحيط اللي داير ليه، وجا في داك السرب ديال الماء فين كاين، في غادي يديروا هذاك الشيء، غادي يخسروا ليا الماء. راه سميتو فاش جبت سميتو 4 سنين اللي سميتو كنضرب على الرخصة في الولايات فكادي، عاد عطاوني الرخصة، عاد جيت نحفر. الدار 250 مليون مازال ما كملات. شحال بعيدة على المحطة الدار؟ شحال بعيدة على المحطة اللي غيديروا تما؟ الدار اي الدار ديال 500 متر. البير غادي نقول لك واحد 600. وعندك الارض ديالك في ديك البلاصة، عندك الارض ديالك في ديك البلاصة فاش غيديروا المحطة؟ كلشي ياك مشيتي ليه؟ عطاوك التعويض ما قالوا لك؟ ما والو، ما عطاوني والو. ياك دخلتي من ذاك الطريق حتى ذاك الجنان حتى للجبل. ها الحدود، هذا اللي كاين في الحدود في القبلة، خراج في القبلة. باش تطلبوا انتم؟ ها؟ تطلبوا. انا تطلب غير نوري لي. السلام عليكم، اشكو يقدر الضرر مو نقدد، ماشي المشروع. المشكل ديالنا هو هذه المحطة، دارت الجماعة مع البلدية 700 متر في الموافقة بين الدوار والمحطه، يلاه في 260 متر. هذا ضرر بداتو، راه ضرر. وهذوك الاراضي راه هما فاش كنا عايشين، لا حنا لا والدينا لا كل شيء. ثانيا ذاك الماء راه كاينين تما المطافي، هو المجاري المياه راه في وسط هذيك المحطة، مجاري المياه راه في وسط ديك المحطة، كلشي الناس كيتزودوا في هذوك المطافي. هذا هو المشكل ديالنا. والبلديه راه ما بغاتش تجلس معنا باش كتجيب الناس على برا وكيديروا بهم التمثيل، كيمثلوا بهم. خص يجيبوا الناس اللي في وسط المحطة ويتحاوروا معاهم، ما كان ولا واحد تحاوروا معاه في هذيك البلاصة ديال المحطة. كيتحاوروا غير مع الناس اللي على برا ديال المحطة، وكيبنيو على سميتو على المحاضير ديال سميتو ديال واد الحر. هادشي علاش كيبنيو، ما كيبنيو على الناس اللي في وسط المحطة. هي يعطيونا الناس اللي في وسط المحطة ويتحاوروا معاهم، راه ما كاين حتى شي واحد تحاوروا معاه. يجيبوا غير من هاد الجهة ومن هاد الجهة ومن هاد الجهة. وحولوها من جوج بلايص اللي كانت صالحه لهاد البلاصة، حولوها من جوج البلايص باش حولوها. هذا راه منكر، هذا راه ضرر بذاته. والبير.